السلام الاخوان. في هذا الفيديو غنشوفوا ان شاء الله تصحيح ديال التيت دي ديال الشابيتر الاولى من الميكانيك دو بوين بالنسبه لاصحاب الفيزيك لافاك. المهم هذا واحد الاكزرسيس الاول اللي كاين في التيت دي دائما في الشابيتر ديال رابيل ماتيماتيك بالنسبه للموديل ديال ميكانيك دو بوين. اول حاجه عطينا واحد جوج ديال لي فيكتور، واحد جوج ديال المتجهات في 1 و في 2. في 1 عطيني الاحداثيات ديالها ناقص جوج اي زائد 4 جي زائد 12 كا، والفي 2 عطينا الاحداثيات ديالها 3 اي زائد جوج جي زائد 5 كا. اول حاجه طالبين منا نخرجوا لو موديل ديال في 1 ولو موديل ديال في 1، لو موديل اولا لا نورم نفس الاسم. بالنسبه لو موديل ولا لا نورم شنو كنديروا الفي 1 اول حاجه كنديروا الاحداثيات ديال في 1 كنحطوهم قدامنا، والفي 2 كذلك كنديروا الاحداثيات ديال في 2 كنحطوهم قدامنا. من بعد عاد كنديروا لا نورم اولا لو موديل ديال في 1. نبداو بالفي 1. بالنسبه لا نورم ولا لو موديل ديال في 1 كيساوي دائما لا نورم كيساوي لا راسينغ ديال دائما لا نورم كيساوي ليا الجذر مربع ديال الاحداثيات اللي عندي. مثلا عندي في 1 الاحداثيات ديالها هما ناقص جوج ضرب 12، كندير ناقص جوج او كاري زائد 4 او كاري زائد 12 او كاري. مفهوم؟ هذه قاعده. الا عطاوني مثلا غير اي والجي وزد عطاوها لي مثلا زيرو، راه كندير زيرو او كاري، زيرو او سي 2، ولا بلا ما ندير زيد مره كندير غير الاي والجي. مفهوم؟ هنا عطينا الاي والجي والكا، ضروري نديروا الاي والجي والكا. وكذلك بالنسبه للفيديو عطينا الاي والجي والكا، نديروا عاوتاني الاي والجي والكا. مفهوم؟ الوغ غنبداو بلا نورم ديال في 1. اول حاجه ناقص جوج اس 2 زائد 4 اس 2 زائد 12 اس 2. ودائما كما قلت لكم لا راسينغ فيما تسمعوا لو موديل ولا لا نورم ضروري كديروا لا راسينغ، ضروري الجذر مربع. من بعد كيبقى لهذا الشيء عندي غير كالكيل. ناقص جوج اس 2 اللي هي 4 اس 2 16، 12 اس 2 36. كندير كتعطيني في التوتال هي لا راسينغ ديال 164. بالنسبه لا نورم ديال في 2 نفس الطريقه، كنمشي لفي 2 الاحداثيات ديال في 2 عندي بالنسبه للاحداثيات اي هي 3 جي جوج كا 5، كندير 3 اس 2 زائد جوج اس 2 زائد 5 اس 2. دائما لا راسينغ 3 اس 2 9 جوج اس 2 4 5 اس 2 25. كندير التوتال كتعطيني لا راسينغ ديال 38. اذا لا نورم ديال في 2 هو لا راسينغ ديال 38. انا خرجت السؤال الاول اللي هو لو موديل ديال في 1 ولو موديل ديال في 2. غنمشي للسؤال الثاني وهو بالضبط في لابارتي ديال لو برودوي سكالير، لو برودوي فيكتوريال الى اخره. المهم هادشي كامل راه شفناه في الكور في الشابيتر الاولى من رابيل ماتيماتيك بالنسبه للميكانيك دو بوين. الوغ في 1 سكالير في 2 شنو كتساوي في 1 سكالير في 2؟ ملي كنسمع سكالير يعني كنقصد بان خصني نشد الاحداثيات ديال في 1 نضربهم في الاحداثيات ديال في 2. ولكن واحد النقطه ركزوا لي عليها مزيان، ملي كتبغيو ديروا الضرب كديروا الاي في الاي والجي في الجي والكا في الكا، يعني ما كتنشروش. مثلا ماشي ما كديروا ناقص جوج في 3 وتولي ديروا ناقص جوج في جوج، لا. لحقاش بالنسبه للاحداثيات ديالنا علاش تسولوني علاش؟ لحقاش الاحداثيات ديال ناقص جوج هي اي، واي لازم نضربها انا في الاحداثيات ديال الجي. اي كي دايره مع الجي متعامده. الوغ لا ضربت ناقص جوج في جوج غتعطيني زيرو، لا ضربت اي في الجي غتعطيني زيرو. باش فهمتوني؟ داكشي علاش ما كنضربش انا اي في جي ولا اي في كا. فهمتوني؟ دائما كنضرب الاحداثيات ديال اي في الاحداثيات ديال اي، والاحداثيات ديال جي في الاحداثيات ديال جي، والاحداثيات ديال كا في الاحداثيات ديال كا. الوغ في 1 سكالير في 2 كتساوي الاحداثيات ديال اي هو ناقص جوج، الاحداثيات بالنسبه لفي 1 الاحداثيات ديال اي بالنسبه لفي 2 هو 3، كندير ناقص جوج في 3. والاحداثيات ديال الجي بالنسبه لفي 1 هو 4، الاحداثيات ديال في 2 بالنسبه للجي هو جوج، كندير 4 في جوج زائد 4 في جوج زائد 12 في 5، وكتعطيني التوتال هي 62. الو كنحسب طريقه سهله وبسيطه كيفاش نحسب لو برودوي سكالير. صافي. من بعد غندوز للسؤال الثالث وهو خاصني قال لك خاصني نجبد الالفا الزاويه اللي ما بين في 1 و في 2. كيفاش غنجبد هاد الزاويه ما بين اللي ما كاينه ما بين في 1 و في 2؟ انطلاقا من العلاقه التاليه. لو في 1 سكالير في 2 كتساوي لا نورم ديال في 1 سكالير لا نورم ديال في 2 في الكوس ديال في 1 سكالير في 2.
الوغ الزاويه اللي كان ما بين في 1 و في 2 يعني خصني نجبد الكوس من هنا، الا جبدت الكوس ديال في 1 سكالير في 2 شنو غيولي تيساوي؟ غيولي تيساوي في 1 ها هي في 1 سكالير في 2 مقسومه على واش؟ مقسومه على النورم ديال في 1 فوا لا نورم ديال في 2. بحال مثلا قلت لكم جوج اكس كتساوي 3، اذا الاكس شحال كتساوي؟ اكس كتساوي 3 على جوج، مفهوم؟ اذا باش نجبد الكوسينيس من هنا ديال هاد في 1 سكالير في 2 كيساوي لي هو في 1 سكالير في 2 على لا نورم ديال في 1 فوا لا نورم ديال في 2. وبالنسبه للخوت الكوس ديال في 1 سكالير في 2 غيساوي لي 0.78. علاش؟ لحقاش ديجا كان عندي انا في 1 سكالير في 2 حاسبها عاطياني هي 62، وبالنسبه لي نورم تا هما حاسبهم لو موديل ديال في 1 ولو موديل ديال في 2 حاسبهم هما لا راسينغ ديال 38 في 164. ملي غندير الكالكيل هنا تعطيني 0.78. الوغ يعني شنو هي الزاويه اللي غندير الكوس ديال ديك الزاويه اللي غنديرها هنا، ومني غنعوضها هنا الكوس ديال ديك الزاويه غيعطيني 0.78. هاد الزاويه هي 38 دوغري. علاش؟ كيفاش غنجبدها؟ بحال غندير هنا الفا، هنا الفا. كيفاش غنجبد الفا؟ هاد الفا شنو كتساوي؟ كتساوي ليا الكوس موان 1 ديال 0.78. فهمتوني؟ يعني هاد الفا اللي هنا باش نجبدها خاصني نشد 0.78 نقسمو على الكوس كيطلع الفوق غتولي الموان كوس، يعني الارك كوسينيس. يعني بالنسبه غتولي عندي الكوس موان 1 ديال 0.78. الفا كتساوي الكوس موان 1 ديال 0.78، والكوس موان 1 ديال 0.78 هي 38 دوغري. الوغ الزاويه اللي غتكون هنايا في كوس ما بين الفي 1 والفي 2 هي 38 دوغري. مفهوم؟ الوغ ندوزو للسؤال الثالث. السؤال الثالث قال لك لو برودوي فيكتوريال في 1 فيكتوريال في 2. غنكملوا لكم ان شاء الله في فيديو الجاي. داكشي علاش بغيت انا ندير غير لي فيديو قصارين باش تبقاو غاديين معايا دقه دقه.